حبايبي. دور اهلك يا عمري، شو اخبارك؟ الصدرية. انت شلونك؟ الكاهو والقيمة. صار شو اسمه؟ وهذا الجو مال تشابه يمك. اي والله، هذا عباس عبد الحسن يمي. ياهو جاسم العوادي والبصرة. جاسم العوادي دولة بالعالم. جاسم تشي يقول لي؟ ايه قلت له صاير رقع، قال لي بشرفك ما تضحك؟ جالسة تضحك على الوادم. ولك دولة بالوادم ذبيهم فلك. إيه؟ سويت نايرة يا جاسم. ايه ناس كبار على نطاق واسع من الدولة. والله سويت نايرة يا عم بالوادم. والله عمي يعني محافظ البصرة اذا مثلا عبر يوم خامس يوم سادس ما نزل خابرني، قال لي شو ما نزلتكم؟ قلت له شو تخوي؟ الحسين والامام علي والله. يعني صار له اسم في شيء راقي، عوائد تشوفه. حبايبي الغالين، جولة مسائية ولو شوية الجامعة وسخة. يعني نراويكم هنا هذا سفير الإمام الحجة عجل الله فرج الخلاني رضوان الله عليه، وهاي ساحة الخلاني، هذا قبالنا السنك. وبعد بالنهار أحلى. هذا أبو ميامي. هلا حبيبي، حبيب أبو ميامين بالفضل الغالي الملك الحوب. هاي الاجواء بالنهار اجمل تتصور. ايه وخصوصا لا بالليل، هاي مال رمضان، مال الصدرية ومال السوالف. ايه بعد من هاي راويهم هواي شغلات. منا وهيك احنا يومية بالصدريه. فاولكم. واكو مشروع راح نسويه احنا، انا واحمد. إيه. الله اكبر، حضروا رواحكم. حضروا رواحكم، مشروع الا بشده. نهاية العالم. نهاية العالم. انتظرونا انتظرونا، اكو مشروع، يعني مشروع ان شاء الله يخدمكم ان شاء الله.